بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيسعدني أن أكون مع إخوة لي في هذه الليلة في هذا الديوان المبارك، ديوان أخينا فالح الهاجري وفقه الله لكل خير، ومع إخوة لنا في الله نتدارس ويذكر بعضنا بعضا. اختار الإخوة أن يكون عنوان المحاضرة أثر العبادة في إصلاح النفوس، ولا شك أن هذا العنوان مهم، وخاصة أننا كنا بعد موسم من مواسم الخير والطاعة، وهو موسم 10 ذي الحجة وموسم الحج. فمنا من ذهب إلى الحج فأدى مناسك العمرة وأدى مناسك الحج ووقف بالمشاعر وذبح الهدي وكبر وذكر الله عز وجل وطاف وسعى وبات. ومنا من لم يتيسر له الحج فعوضه الله عز وجل بأيام 10 ذي الحجة وفضلها، فمنا من كبر وصام وذبح الأضحية وصلى صلاة العيد، وكل هذه الأشياء ولله الحمد طاعات، وهذه من مواسم الخير ومن مواسم الطاعة. وكان يعني السؤال هو هذا: ما أثر هذه العبادات في من يؤدي هذه العبادات؟ ما هو الأثر؟ وقبل أن ندخل في هذا الموضوع يحسن بنا أن نبين ما هي العبادة. العبادة في اللغة هي التذلل والخضوع، وأما معناها في اصطلاح أهل العلم فإن أفضل تعريف لها وأجمع تعريف لها هو ما ذكره شيخ الإسلام ابن تيمية بأنه اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. اسم جامع، هذه العبادة هي اسم يجمع كل ما يحبه الله ويرضاه، كل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة للناس والباطنة. فقد يكون هناك أفعال قلبية، أعمال القلوب. فالعبادة يعني من هذا التعريف يتبين لنا أنه تعريف شامل، وأن معناه شامل، فيمكن أن نحول بعض العادات إلى عبادة بالنية الصالحة. بالنية الصالحة ممكن أن نجعل هذه العادة عبادة إذا احتسبنا الأجر فيها. والعبادات لا غنى للناس عنها، فلا غنى للناس عن دين، لأن هذا القلب يحتاج إلى ما يقوم به ويحتاج ما يعتقده، فلا بد من الدين. ولكن السعيد والموفق من وفقه الله إلى الدين الصحيح. فنجد للأسف أن هناك ديانات كثيرة باطلة، ونجد من يعبد المخلوقين ويترك عبادة الخالق سبحانه، وهذه مصيبة عظيمة. ولذلك نجد أن الله عز وجل يقول: إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. إن كان هؤلاء المخلوقين وهم عبيد لله، الله الذي خلقهم سبحانه، يستجيبوا، ادعوهم يستجيبوا لكم، يستجيبوا دعاءكم. أما يجيب المضطر إذا دعاه، لا يجيبه إلا الله عز وجل سبحانه. ويقول في الآية الأخرى: إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. فكيف تعبد هؤلاء المخلوقين الذين حالهم مثل حالك أو أدنى؟ فنجد من يعبد الحيوانات، من يعبد البقر، ومن يعبد الأصنام التي لا تنفع ولا تضر. فالسعيد من وفق إلى الدين الصحيح الخالي من الشوائب الشرك والبدعة،
والمعصية. فهذا هو الدين الصحيح الذي أراده الله، وهو الاستسلام لله عز وجل والانقياد له سبحانه. فالله عز وجل ما خلق أو ما أرسل الرسل وما أنزل الكتب إلا لعبادة الله وحده، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما خلق الجن وما خلقنا إلا لحكمة عظيمة، وهي توحيدا للعبادة وإفرادا للعبادة سبحانه. فلا بد لنا من عبادة ولا بد لنا من طاعة. ولذلك يعني المال وحده لا يكفي الإنسان مهما حصل، لا بد أن يطيع الله عز وجل، ولا بد أن يكون له وقت يعبد الله عز وجل، وإلا لن يشعر بالسعادة. نجد وكلنا يمكن نعرف من أنعم الله عز وجل وابتلاه الله عز وجل، والله يمهل ولا يمهل بالمال والثروة، لكنه بعيد عن الله. هل يعيش سعيدا هذا؟ لا، نجد أنهم يفتقرون إلى السعادة. نجد أن المال هذا أصبح وبالا عليه. ولذلك يعني جاء عن بعض السلف، ونقلت عن أكثر من واحد، عن العز بن عبد السلام وعن غيره، أنه كان يقول أن هؤلاء الملوك، لا يقصد بهم الملوك الذين لا يخافون الله والتجار وأصحاب الأموال الذين لا يخافون الله، لو علموا ما نحن فيه من الخير ومن السعادة لجالدون عليها بالسيوف. نعم يا الأخوة، المال وحده لا يكفي، فلا بد الإنسان من طاعة وعبادة، ولا بد أن تكون هذه العبادة على الوجه الذي يرضي الله عز وجل، وعلى ما أراده الله وبينه لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذلك العبادة أنواع، منها العبادة البدنية، ومنها العبادة المالية، ومنها العبادة التي تجمع بين البدن والمال. فمن العبادات المالية الصلاة والصيام، ومن العبادات المالية الزكاة والصدقة، ومن العبادات التي تجمع بين البدن والمال الحج. وأيضا العبادات منها ما هو واجب، أيضا تنقسم من تقسيم آخر من حيث الحكم، منها ما هو واجب ومنها ما هو مستحب. فالواجب مثل الفرائض، مثل الصلوات الخمس، ومثل صيام رمضان، والزكاة، وحج بيت الله الحرام، ومثل بر الوالدين، وصلة الأرحام، والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. وهناك عبادات مستحبة مثل صلاة الضحى، الرواتب، مثل صيام يوم الاثنين والخميس، صيام يوم عاشوراء، وغيرها من الأيام التي يستحب صيامها. صدقة التطوع مستحبة، العمرة إلى العمرة، عمرة ثانية، والحج مرة ثانية، أيضا هذه من الأمور المستحبة. وهكذا يعني هناك كثير من الأعمال المستحبة، من العبادات المستحبة. وهذه العبادات كما قلنا أنها لا بد تكون على ما أراده الله، ولذلك لا تصح العبادة إلا بشرطين. لا تصح العبادة إلا بشرطين: الإخلاص، النية لله عز وجل، ومتابعة النبي صلى الله عليه وسلم، أن نعبد الله كما أمرنا الله وكما فعل النبي صلى الله عليه وسلم، كما جاء عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال: صلوا كما رأيتموني أصلي، وقال: خذوا عني مناسككم، وغيرها أيضا من العبادات. فنعبد الله بأي نوع من هذه العبادات نخلص النية لله، كما قال الله عز وجل في الحديث القدسي: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه، لا يقبله الله. وكما قال تعالى أيضا: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. إذا أشركت مع الله عز وجل في هذه العبادة معه غيره، فإن هذا العمل مردود عليك غير مقبول. وأيضا كما قلنا المتابعة، نتبع هدي النبي صلى الله عليه وسلم في هذه العبادة من عدة أمور. أول شيء من ناحية الجنس، لا نغير في الجنس العبادة. مثلا على سبيل المثال صلاة الخسوف، الله عز وجل
النبي صلى الله عليه وسلم حينما حصل الخسوف فزع إلى الصلاة. واحد مثلا آخر يقول لا، إذا جاء الخسوف أنا بوقف عن الأكل والشرب حتى تنجلي الشمس. هل هذا الفعل صحيح؟ لا، خالف هدي النبي صلى الله عليه وسلم في جنس العبادة. كذلك في القدر، يأتي واحد مثلا يقول لا، صلاة الفجر بصليها 3، نقول لا، تصلي كما بين لنا النبي صلى الله عليه وسلم 2 لا تزيد في العدد. كذلك أيضا في الزمان والمكان، إذا كانت العبادة لها زمان محدد فإذا نتقيد به. مثلا يجي واحد يقول لا والله رمضان السنة هذه يأتي في وقت الصيف، أنا ما راح أصوم، راح أصوم مثلا في الشهر مثلا ربيع الأول لأنه يكون الجو بارد. ما يجوز لك هذا، وصيامك هذا غير مقبول إلا أن يحصل لك عذر فتؤجل على أمر آخر، لكن أن تتعمد ذلك فلا، لا بد أن تكون صيام رمضان في شهر رمضان. ولذلك الله عز وجل والنبي صلى الله عليه وسلم أمرنا برؤية الهلال وتحري هلال رمضان حتى نصومه. فليس لك الحق أنك مثلا تقول لا والله أنا بصوم في شهر آخر في زمان آخر، لا. كذلك المكان، كيف المكان؟ المكان مثل الآن الحج، يقول واحد مثلا أنا بحج، مثل للأسف بعض المخالفين في الدين في دين الله اللي يحجون إلى كربلاء ولا إلى النجف أو غيرها من الأمور، هذا مخالف. كذلك أيضا في سببها، لابد أن يكون نوافق هذه العبادة بسببها. إذا كان لها سبب فلا بد، مثلا صلاة الظهر بزوال الشمس، فلا نتقدم، ما نقول نصلي الظهر قبل زوال الشمس، لا، لابد. أيضا في كسوف الشمس، واحد يقول أنا بصلي الكسوف مع أنه ما في كسوف أصلا، لكن يقول أنا بصليها، نقول لا، هذه صلاة لها سبب، إذا وجد السبب تعملها، إذا لم يوجد السبب فلا تصح منك هذه العبادة. كذلك أيضا في الكيفية، أيضا نوافق هدي النبي صلى الله عليه وسلم في الكيفية. إذا يا إخواني نوافق العبادة ب6 أمور هدي النبي صلى الله عليه وسلم: الجنس، السبب، الزمان، المكان، القدر، الكيفية. بهذا تصح العبادة. طيب، ما هي أفضل العبادات وأحب العبادات إلى الله عز وجل؟ أخبرنا الله في الحديث القدسي فقال جل جلاله: من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. الشاهد من هذا الحديث القدسي أن الله عز وجل أخبر أن ما في شيء أحب إليه من الفرائض، العبادات الفرائض، فهي الأولى. اليوم نجد بعض الناس يفرط في الفرائض وربما يعني يعمل المستحبات، وهذا خطأ، هذا خطأ. لا بد أن تقدم ما قدمه الله، فلا تفرط في الفرائض وتؤدي المستحبات والسنن كما أراده الله، لا، هذا من الخطأ. فلا بد أن أول ما تهتم به وأكثر ما تهتم به الفرائض التي فرضها الله عز وجل علينا. مثلا لو أن إنسان ما يصوم رمضان لكن تجده يصوم مستحبات، يصوم اثنين وخميس، هذا لا شك قصور، وهذا مقصر، وهذا خالف ما أراده الله. فالله عز وجل يعني أحب العبادات إليه الفرائض ثم المستحبات بعد ذلك. وأيضا المستحبات والسنن فيها سنن مؤكدة وفيها سنن أقل منها تأكيد، فتقدم السنة المؤكدة على السنن الغير مؤكدة.
بعد هذا ننتقل إلى موضوعنا، وهو أثر هذه العبادات. العبادات فيها خير عظيم وفيها فوائد عظيمة للإنسان، والله عز وجل يعني لا يأمرنا بشيء إلا فيه خير لنا، ولا ينهانا عن شيء إلا فيه ضرر علينا. وتركنا النبي صلى الله عليه وسلم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها، ما من خير إلا ودلنا به، وما من شر إلا وحذرنا منه عليه الصلاة والسلام. فهذه العبادات كلها خير على العابد الذي يقوم بها، كلها خير ولها فوائد عظيمة في الدنيا وفي الآخرة. من ذلك آثار هذه العبادات الحميدة على الإنسان وفوائدها للإنسان الذي يقوم بها كثيرة، منها أمور الدنيا. نجد أن الله عز وجل يقول: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. يعيش الإنسان حياة طيبة إذا أدى هذه العبادات كما أراد الله، تجد أن هذا الإنسان سعيد، يعيش في سعادة وفي حياة طيبة، ليس عنده قلق ولا اكتئاب ولا ضيق، بل دائما سعيد. لماذا؟ لأن هذه العبادات تشرح صدره. لنحيينهم حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. أيضا الأخرى يجزينهم الله عز وجل أحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا، العبادة هي العمل الصالح. من قام بالعبادة فيحيى حياة طيبة. فهذه من فوائد العبادات في الدنيا، أن يكون سعيدا في هذه الحياة. تجد اليوم بعض الناس فقراء من أفقر خلق الله، لكن يخاف الله عز وجل ويقوم بواجبات الله ويقوم بأوامر الله ويجتنب نواهي الله، فتجده من أسعد الناس، عكس الذي ذكرناه قبل قليل. ربما تجد إنسان من أغنى أغنياء العالم، لكن تجده في النهاية مات بالانتحار عياذا بالله. وهذا يتكرر في أصحاب الأموال. تجد أنه يعيش حياة ضنك وبؤس وشقاء، ودائما يفكر ودائما يوسوس ودائما وليس له هم. لماذا؟ لأنه بعيد عن الله. بينما هذا الفقير اللي حياته تعب، من يوم يصبح وهو في تعب وفي شقاء في الدنيا، لكنه ايش؟ منشرح البال، سعيد، بعيد عن الاكتئاب، بعيد عن القلق، راضي بقضاء الله عز وجل وقدره، متوكل على الله. تجد ان هذا في الخير العظيم. الآية الأخرى أيضا: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. من فوائد العبادة والاستغفار عبادة. من فوائدها أن الله يرسل علينا الأمطار التي فيها حياة الأرض وحياة الإنسان. فكما قال الله عز وجل: جعلنا من الماء كل شيء حي. الماء الذي يحتاجه الناس، فهذا من أسبابه عبادة الله عز وجل بالاستغفار. كذلك نجد أن النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا مصداق الآية الأولى وقلنا أن الإنسان يعيش حياة سعيدة، كان ماذا يقول لبلال؟ أرحنا بالصلاة يا بلال، يا بلال أرحنا بالصلاة. فكانت الصلاة سبب للراحة، ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أرحنا بالصلاة، أقم الصلاة حتى نصلي فنرتاح. وأيضا مما جاء عنه عليه الصلاة والسلام أنه كان يقول: حبب إلي من دنياكم النساء والطيب وجعلت قرة عيني في الصلاة. آخر قرة عيني، أسعد ما يكون فيه قرار العين حينما يفرح الإنسان تقر عينه. فتقر عين النبي صلى الله عليه وسلم بالصلاة. بل إن الله عز وجل دعانا إلى أن الإنسان إذا أصابته مصيبة
أننا نستعين واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. نستعين بالصبر ونستعين أيضا بالصلاة. كلا الأمرين عبادة، الصبر عبادة والصلاة عبادة. فأمرنا بالعبادة نستعين بها في ما يصيب الإنسان من مصائب، من كرب، من أي شيء من هذه الأمور. والنبي صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة كما جاء في الحديث عنه عليه الصلاة والسلام. فكان إذا لمه أمر اتجه إلى الصلاة، فإنه يجد في هذه الصلاة ما يشرح صدره وما يهديه وما يدله على الطريق الصحيح. وعليها فقس العبادات الأخرى كذلك، ليس الأمر قاصر على الصلاة، عندنا الصبر، أيضا الاستغفار، هذه أمثلة، وأيضا كل العبادات تدعو إلى هذا الأمر وتدعو إلى أن يكون الإنسان سعيدا. كذلك أيضا من الآثار الطيبة أن الله يحفظك بهذه العبادات، كما جاء في الحديث عن ابن عباس. النبي صلى الله عليه وسلم قال لابن عباس رضي الله عنهما، قال له: يا غلام احفظ الله يحفظك. احفظ الله. كيف نحفظ الله؟ باتباع أوامره واجتناب نواهيه. يحفظنا الله ويكلأنا برعايته وعنايته ويحمينا. احفظ الله يحفظك. وفي حديث آخر: تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. إذا كان ما عندك مصائب تعرف إلى الله، يعني اعمل العبادات، استمر في عمل العبادات حتى إذا أصابتك شدة ومصيبة فإن الله عز وجل يحل هذه المصيبة ويفرج عنك كربك وييسر لك أمرك ويجعل لك من بعد الضيق فرجا. تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. بالعبادة. كيف نتعرف إلى الله في الرخاء؟ بالعبادة، بالتقرب إليه. نتقرب إليه بماذا؟ بالعبادات، توبة، بالاستغفار، بالتسبيح، بالتهليل، بالذكر، بقراءة القرآن، بالصلاة، بالصيام، بالدعوة إلى الله، بطلب العلم، وغيرها من العبادات وهي كثيرة جدا. أيضا النبي صلى الله عليه وسلم بين لنا أيضا ما يدل على هذا الأمر، وأن العبادات تحفظ الإنسان. فقال عليه الصلاة والسلام: من صلى الفجر في جماعة فهو في ذمة الله. كيف في ذمة الله؟ أي في ضمان الله وفي أمان الله. ذكر أهل العلم أن الله يحفظه. وإذا وجد أيضا وفيه تحذير لمن أراد أن يعتدي على من يصلون الفجر ويحرصون على صلاة الفجر بالجماعة، أنك أنت الآن كأنك تريد أن تقاوم الله عز وجل وأن تضاد الله عز وجل. فالله عز وجل تعاهد بكفالته وبحفظه وبضمانه بالأمان، وأنت تأتي تريد أن تعتدي عليه، فإن الله عز وجل سيضر من يعتدي على هؤلاء، فهو في ضمان الله. نجد أيضا من ما جاء في السنة أيضا النبوية: صنائع المعروف تقي مصارع السوء. حينما الإنسان يصنع المعروف في الناس من صدقات، من عمل الخير، من ما يصنعه من معروف في دنياه، تقيه مصارع السوء، تقيه من الأمور ومن المصائب ومن الوقوع فيما لا يريده الإنسان وفيما يضره. تقيه مصارع السوء، صنائع المعروف. كذلك أيضا من الآثار الطيبة والحميدة للعبادات أنها تدلك على الطريق الصحيح ويهديك الله عز وجل بها، كما قال تعالى: فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. وفي الآية الأخرى: فمن اتبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إذن اتباع الهدى كيف؟ بطاعة الله عز وجل، اتباع وعمل أوامر الله واجتناب نواهيه.
وعمل الأوامر هذه عبادة لله عز وجل. فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى، وعكسه ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. فإذا العبادة تعمل بالهداية، ويهديك الله عز وجل إلى الطريق الصحيح ويشرح صدرك ويعني يكفيك شر الطرق الملتوية والتي تخالف شرع الله عز وجل. كذلك أيضا من الفوائد العظيمة ومن الآثار الحميدة للعبادات بشكل عام هو أن الإنسان يكون بذلك إذا يعني فعل هذا الأمر فإن الصلاة أن العبادة يكون لها أثر عليك في سلوكك وفي أخلاقك، بحيث أنك لا ترتكب معصية الله عز وجل، بحيث أنك لا تعصي الله عز وجل، بحيث أنك لا تفرط بواجبات الله، كما قال الله عز وجل: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. العبادة تنهاك عن الفحشاء والمنكر. ولذلك جاء في حديث أن رجلا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: إن فلان يصلي معك ولكنه لا يترك شيئا من المعاصي ولا السرقة إلا وفعلها. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ستنهاه الصلاة. فإذا ثم بعد ذلك تاب إلى الله عز وجل، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ألم أقل لكم؟ نعم، الذي يأتي بالصلاة من كان عاصيا ثم يستمر ويحافظ على الصلاة ستنهاه الصلاة عن فعل المنكر والفحشاء. ومن كان محافظا على الصلاة وهو لا يزال يعمل يعني يعمل هذه المعاصي وطال الأمر، معناته أن في خلل في صلاته. كيف في خلل في صلاته؟ إما أن عنده خلل في شيء من شروطها كالإخلاص أو في الخشوع، فالإنسان لابد أن يخلص النية لله. فمعناته لابد أن يراجع نفسه. إذا كان الإنسان يحافظ على الصلاة ومع ذلك يقترف المعاصي والذنوب، فهذا لابد أن يحاسب نفسه. هناك خلل وهناك تقصير في جنب الله في أمر الصلاة، وإلا الطاعة تؤدي إلى الطاعة. كثير للأسف من الناس اليوم يمكن يصلي مع الناس لكن ما يخشع في صلاته، يدخل الصلاة وتفكيره في أمور أخرى، ما يصدق أنهم قد سلموا، فلا يعلم من قرأ فاتحة تشهد إلى غيره. فإذا في خلل في الخشوع. فإذا لابد أن تحاسب نفسك. العبادات تجلب التقوى، العبادات تجلب التقوى. ولذلك الله عز وجل يقول: إنما يتقبل الله من المتقين. ونجد أن أيضا الله عز وجل قال في الصيام: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إذن الغاية من الصيام والغاية من العبادات هي أن نتقي الله عز وجل، وأن نرتقي، وأن نزيد قربا إلى الله، وأن يزيد إيماننا، كما قال الله عز وجل أيضا في الآية الأخرى: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. في تأثير. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. إذا في تأثير لهذه العبادات، هناك أثر على الإنسان، يتأثر الإنسان بها قربا إلى الله، فيخشع ويزيد خشوعه ويزيد اطمئنانه
ويزيد إيمانه ويزيد قربه إلى الله. أما أن يفعل هذه العبادات وهو لا يزال في غيه معناته ما استفاد من هذه العبادات. ولذلك أيضا في الصوم نجد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. إذا كنت لا يعني وأنت صائم لا تخشى الله ولا يقلبك ذلك إلى الله، بحيث أنك إذا مثلا رأيت أمر يستدعي السب مثلا تتجنبه فتدع قول الزور. قول الزور كل قول محرم، والعمل به كل عمل محرم، والجهل عدم الحلم والاعتداء على الناس. فإذا كان هذا الأمر لا يتأخر، تجي وأنت صايم تسب فلان، تشوف تمثيليات المسلسلات الماجنة، تسمع الموسيقى، تكذب، تغتاب الناس، إذا ما أثر هذا الصيام فيك؟ ما هو أثر هذا الصيام؟ فقط. لذلك نجد النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الآخر أيضا يقول ويبين هذا المقصد المهم، يقول: رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش، ورب قائم الليل قيام الليل، ورب قائم حظه من قيامه السهر. صائم يصوم من الفجر إلى المغرب ما يأكل ولا يقرب زوجته ولا يشرب، ومع ذلك حظه واستفادته من الجوع والعطش، بمعنى أنه لا يكسب أجر الصيام. وكذلك الذي يقوم الليل، لماذا؟ لأنه ما أدى هذا الصيام إلى تقوى الله عز وجل، ما خاف الله عز وجل، ما أثر فيه الصيام إلى أن يخشى الله في جميع أموره. كل موقف يحصل أن يتقي الله عز وجل ويراقب الله عز وجل. هذه إشكالية عظيمة. وكذلك الحج أيضا، الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال. كيف تحج وأنت ترفض وتفسق؟ الرفث والجماع ومقدماته، والفسوق كل معصية، والجدال الذي ليس يعني جاد الإنسان يريد أن يحق نفسه، جدال بالباطل. فكيف تحج وأنت جاي في عبادة، وأنت جاي تريد أن الله عز وجل يقبل منك هذه العبادة، ثم بعد ذلك تعصي الله؟ لا تفعل محظورات الإحرام وتفعل ما حرمه الله عليك حتى في حال الحلم وقبل أن تتلبس الإحرام، وهي الفسوق. فكيف؟ ولذلك الله عز وجل كما قلنا في الآية: إنما يتقبل الله من المتقين. من يريد أن يقبل عمله لابد أن يتقي الله. إذن نجد أن هذا الأمر وهذه العبادة لها أثر في أخلاقنا، لها أثر في سلوكنا، لها أثر في ابتعادنا عما حرمه الله عز وجل. وإلا معناته أن عبادتك هذه فيها خلل، لا بد أن تراجعها ولا بد أن تحاسب نفسك وأن تنظر ما هو الخلل في هذه العبادة. ولا مانع من الإنسان يا أخواني، لا بد حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزنوا أعمالكم قبل أن توزنوا. محاسبة أمر مطلوب. حاول الإنسان دائما ينظر في عبادته ويتأمل ما هو النقص اللي عنده، ايش التقصير الذي دفعني ان اقصر في هذا الجانب. لا بد ان يفكر الانسان في هذا الامر. فالعباده لها اثر يا اخواني حتى في الاخلاق. كما يعني جاء ايضا في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: فمن تقوى الله ان الانسان يعامل الناس بالخلق الحسن. اتق الله حيثما شئت، اتق الله حيثما شئت، واتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. إذا
الخلق الحسن من مقتضيات تقوى الله عز وجل. نتقي الله في تعاملنا مع الناس وفي أخلاقنا، فإذا لا بد من ذلك. أيضا من الآثار الحميدة أن الله عز وجل رتب الجنة على فعل هذه العبادات، ورتب على ذلك تكفير السيئات ورفعة الدرجات وزيادة الحسنات، وهذا كله منا يحرص عليه. فالصلاة على سبيل المثال نجد النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو أن نهرا على باب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا لا. قال: فذلك مثل الصلوات ال5 يمحو الله بهن الخطايا. فيها تكفير السيئات. كذلك أيضا الصيام، مثل من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. كذلك في الحج، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. إذا العبادات تكفر سيئات، العمرة تكفر. وفي أيضا الحديث الآخر: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. الزكاة: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. تزكية، تطهر الناس من الذنوب والمعاصي، تطهر القلوب من البخل، تطهر أيضا، تزكي النفوس بالأخلاق الحسنة وبالتعامل وبغيرها. إذا العبادات طاعة لله عز وجل وفيها خير للإنسان، فهي ترفع الدرجات، وهي يحصل الإنسان على الجنة، وهي فيها يعني أنها تنفع الإنسان في أخرى، كما أن قلنا في البداية أنها تنفع في الدنيا وأيضا تنفع في الآخرة. النبي صلى الله عليه وسلم ماذا قال؟ قال: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. وذكر منهم إمام عادل، ورجل شاب نشأ في عبادة الله، ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وافترق عليه، ورجل تصدق بيمينه حتى لا تعرف شماله ما تنفق يمينه، ورجل دعته امرأة ذات حسن وجمال فقال: إني أخاف الله رب العالمين، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. كلها عبادات. كل إنسان يعدل، كل إنسان نشأ في عبادة الله من صغره، شاب من يوم صغير. وكذلك الذي معلق قلبه في المساجد، كيف معلق قلبه؟ ما أن يخرج إلا وهو يعود دائما في المسجد، فما أن يخرج من المسجد قليلا حتى يحن إلى المسجد وإلى بيت الله فيعود. والصدقة والمحبة في الله هذه أيضا من العبادات. والذي أيضا ترك الزنا، وكذلك الذي ذكر الله عز وجل وتأثره وخشوعه، في كلها عبادات. ما هو جزاؤها في الآخرة؟ إن الله يظلك في ظله يوم لا ظل إلا ظله، حينما تنزل الشمس مقدار ميل، والعرق منهم من يصل إلى ركبتيه، ومنهم من يصل إلى حقويه، ومنهم من يلجمه العرق الجامد، نسأل الله السلامة. فالله عز وجل في هذه اللحظات العبادة تنقذك هنا. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم أيضا بين قال: يتبع الميت 3: ولده وماله وعمله، فيرجع 2 ويبقى 3. ما هو؟ العمل الصالح هو الذي يبقى، هو الذي يبقى. فالعبادة يا إخواني لها أثر عظيم في نفوسنا، ولها آثار علينا أيضا طيبة، وآثار حميدة تنفعنا في دنيانا وأخرانا. 3 نفر الذين أطلقت عليهم الصخرة في الغار، كلكم تعرفون هذه القصة. ما الذي نجاهم بعد الله؟ أعمالهم الصالحة وعباداتهم. فالأول جاء وتكلم أنه إيش؟ كان بارا بوالديه، ففتح الصخرة لكن ما يستطيعون الخروج،
الآخر أيضا بين أنه خاف الله عز وجل لما جاءت بنت عمه وهي محتاجة وهو كان يريدها، فإنه لما ذكرته بالله فإنه إيش؟ تراجع ولم يعني يقربها. وكذلك الثالث الذي كانت عنده أمانات لأجير كان عنده وبقي سنين وزادت هذه الأمانات، الأغنام زادت، فلما جاءه أعطاه إياها كاملة، ففتحت الصخرة بحيث يقدرون يخرجون. لما يعني الثلاثة، لما اللي ننفع هؤلاء نفعهم عملهم الصالح. حينما نقول إن الله ينفعك عند الكرب، هذا مثال حي أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم به، أن العمل الصالح ينجينا في الكرب وفي الأمور المدلهمة في عند المصائب، فينجيك الله عز وجل بعملك الصالح وبعبادتك لله عز وجل. وكذلك لا بد هذه العبادة أن يكون لها أثر سلوكي عليك، بأن تبتعد عما يعني نهى الله عز وجل عنه، وأن تفعل ما أمرك الله عز وجل به، وأن تراجع نفسك في هذا الأمر. فإنك إذا رأيت نفسك أنك تعبد الله ومع ذلك لا زلت على المعصية، فإن معنى هذا أنك إيش؟ أن في خلل في عبادتك تحتاج إلى تصحيح وإلى نظر ومحاسبة. هذا ما أحببت يا إخواني أتكلم فيه في هذه الليلة، وأسأل الله عز وجل لي ولكم التوفيق والسداد، وأشكر الأخوة المنظمين لهذه المحاضرة، وأشكر صاحب الديوان، وأسأل الله عز وجل لي ولكم التوفيق والسداد. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.